في البداية عايزين حضرتك تعرفنا بنفسك. انا اسمي محمد عبد الله امين. جاي النهارده تدلب صوتك، عايز تقول ايه للناس؟ جاي ادي صوت النهارده عشان ده حقي اللي كفلوني الدستور. اه ان انا لازم احس بقيمتي في قلب البلد. تمام. الحمد لله رب العالمين. الدستور اداني الحق دون، وسياده الرئيس اداني الحق دون ان انا اجي وادي صوتي. تمام. كل حاجه الحمد لله ماشيه على ما تمام. يرام. شكرا ليك، شكرا.